السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي المتتبعين ديالي العزاز، مرحبا بكم كاملين في هذا الفيديو الجديد. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وباتم الصحة والعافيه. المهم كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، فيديو جديد على قناتي. ان شاء الله نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. وسمحوا لي عاوتاني غبرت عليكم بزاف، راكم عارفين خوتي خواتاتي كنغبر دائما، كنغبر بزاف وعاد كنرجع تاني كنبدا الفيديوهات. المهم انا ما غبرش على القناة ديالي، كنحط ستوريات دائما، كنحط ستوريات، ولكن بالنسبة للفيديوهات شحال هذه تقريبا شي شهر هذه ما حطيت فيديوهات ما والو. المهم عندي شي ظروف، اللهم لك الحمد والشكر، شي ظروف خاصة هي اللي خلاتني ما حطيت شحال هذه. المهم الحمد لله على كل حال. كما قلت لكم في الفيديو الاخير، وقيله قلت في الفيديو الاخير قلت لكم انني يعني زدت خدمة اضافية على الخدمة ديالي الرسمية اللي كنخدمها. فهذيك الخدمة هي اللي يعني دات ليا بزاف من الوقت ديالي. كنخدم تقريبا 3 ايام في الاسبوع، وديك 3 ايام الاخرى كيجيني واحد العيا في الشكل، والله كنعيا بزاف داكشي علاش. والمهم عندي شي روينه في الدار وداكشي ما باقي ما مستعدة انني نحط الروتينات ديالي. صافي اليوم الحد خوتي، هذا الصباح ديال الحد، قلت بلاتي نصور هذا الفيديو ندردش مع الاخوان والاخوات ونطلب منكم تسامحوني وتعذروني ان شاء الله. يا ربي غير تيسر ليا ان شاء الله، وغادي نبقى نحط الفيديوهات ديالي اليومية. المهم والله عرفتوا البنات، بغيت غير نعرف يعني النوع ديال الفيديوهات اللي كيعجبوا المتتبعين ديالي، حيت انا عندي واحد الفئة ديال المتتبعين وبغيت نعرف شنو هما النوع ديال الفيديوهات اللي ممكن زعما نحط وكاين تروج لي القناة شوية. والله البنات نعسات القناة ديالي بزاف بزاف بزاف. هادوك les stories اللي كنحطهم اللي كيجيو شوية بحكم انهم يعني كيتحطوا في سميتو كيتحطوا في مع يعني les stories الاخرين، فكيتشافوا ليا بزاف. اما بالنسبة للفيديوهات والله الا ناسينا البنات. ديروا همتكم معايا يا اختي اللي قالوا خوتنا المصريين، وديروا معنا شوية سميتو partagez خوتي، بارطاجيو ليا القناة. والله العظيم البنات الصراحة ما نكذبش عليكم، والله الا محتاجه لهاد القناة. ديما كنقولها لكم، كنقول لكم انني محتاجه لهاد القناة. عندي بزاف ديال يا عاودو كتشدني واحد، عرفتي ملي كنهضر بزاف خصني نتنفس، انا كنبقى بلا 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 وكتشدني واحد يعني هنايا بحال الا كنتخنق. المهم كما قلت لكم خوتي خواتاتي، يعني محتاجه لهاد القناة، ودائما كنقول لكم انني محتاجه لهاد القناة. يعني بان ليا واحد المرة شي حد كيقول لك لا حقه مسحي قناة وهذا شو يعني هذا من سابع المستحيلات. شي واحد يجي يدخل ليا يعني في حياتي الشخصية وفي العروق ديال حياتي الشخصية ويقول لك سد القناة، مستحيل، يعني مستحيل. هذه القناة ديالي واش غنسدها باي وجه كان؟ غتبقى القناة ديالي، بقى اليوتيوب غتبقى القناة ديالي، حيد اليوتيوب غتحيد القناة ديالي صافي من الاخر. فبلا عرفتوا واحد التعليق مسحت يعني بلوكيت داك الشخص. انا خرج ليا ما عرفت منين خرج ليا، خرج نبات حتى ولا كيعطيني مواعيد وداك الشيء، وحنا دوك المواعيد ولله الحمد عارفينهم وعارفين راه عارفين شنو كنديروا. راه ما يجيش شي واحد يقول لك لا حق راكي كديري ولا كتفعلي ولا. شوفوا انا الحمد لله القناة ديالي نقية ولله الحمد، وكندير فيها داك الشيء علاش قدرت، يعني باش ما يجيش شي حد يصد عليا مخي ولا يبدا يدير لي دوك المواعيد وداك سميتو. ما ديروش لي دوك المواعيد، انا عارفه بيني وبين الله تبارك وتعالى، وعارفه الحدود ديالي. حتى في حاله انا دايرة قناة رانا عارفه الحدود ديالي وعارفه شنو ندير، ويعني بالارادة ديال الزوج ديالي الله يحفظه والله يحفظ لي وليداتي ويخليهم ليا، عارفين ماماهم دايرة قناة ومتبعينها ولله الحمد، وعارفين المحتوى ديالي. كنت كندير انا الطبخ الروتينات اليومية وداك الشيء، ولكن كما قلت لكم يعني للضرورة احكام، وعندي شي ظروف داك الشيء علاش ما بقيتش كنصور يعني اليوميات ديالي. انا كما قلت لكم خوتي خواتاتي عزيز عليا الطبخ بزاف بزاف، كنحماق على شي حاجة سميتها الطبخ وسميتها الكوزينة. في اغلب الوقت غتلقاوني في وسط الكوزينة. كما رجعوا للفيديوهات الاولين ديالي، الفيديوهات الاولين ديالي اللي كنت حطيت في البداية ديالي، راه كنت ديما داخله غير الكوزينة خوتي. راه كنت دائما كنصور في الكوزينه، يعني كنصور الحويجات اللي علاش قادره. انا يعني كنحماق على الطبخ وعزيز عليا الطبخ وسميتو، وكان المهم يعني الانسان كيمشي على القدر اللي على قدو. راكم عارفين يعني واحد الانسان بسيط راه غيدير يعني دوك الشيوات بسيطين، ولكن حاجة متوله. والانسان ثاني اللي عنده الاستطاعة راه سميتو، وخصوصا في هذه الاونة الاخيرة وفي هذه الايامات هذه راه كاين ظروف، راه كاين الانسان راه ماشي عليا انا، يعني على العالم كامل كاين يعني واحد سميتو واحد الازمة شوية قاصحه. فهداك الشيء علاش انا ما قدرتش نصور فيديوهات حليوات، ميكلات وهذا. ما راه فيا ما يمشي حتى المرسى يجيب الحوت ويجيب كذا ويبدا يصور. هذا كما شفتوا كما قلت لكم في الفيديوهات ديالي اللي كانوا قبل، راه كنمشي والله العظيم الا كنمشي من المنطقة عندي حتى لواحد البلاصة سميتها تيفنيت، وهذيك البلاصة كنمشي انا، كنمشي مع اختي. يعني الا مشيتي بال transport راه بعيدة بزاف، كنمشي مع اختي، كنديروا المازوت ديالنا وكنديروا المسائل وكنمشيو تما وكنتقداو الحوت وكنتقداو داكشي fraîche زوين، يعني حي كما كيقولوا لينا هذوك الحريفيه تما، كنتقداو داكشي حي زوين وكنجيبو وكندير اسميتو. شحال من مرة درت البايله، شحال من مرة درت طويجنات ديال الحوت، الله يا خويا ما تنكروش ثاني داكشي اللي درت. وسميتو كنمشي كنتقدى كندير حاجة زوينه، ندير يعني واحد التكوين ديال الطبخ. ولكن راه كما قلت لكم اخوتي، انا يعني الازمة على كلشي، ماشي عليا انا، الازمة على كلشي وعليا انا حتى انا عليا ماشي سميتو. خدامه الحمد لله، ماشي ما خداماش، عندي يعني salaire ديالي شهري ديالي ولله الحمد، الحمد لله والشكر لله، يعني عكس بزاف ديال الناس. زائد خديمه اخرى ثانية الحمد لله كنمشي بها الامور، كنحيد بها داك الكريديات اللي عليا، وان شاء الله راه الى تيسرت الامور وغنقاد الكوزينة ديالي. يعني ديك الكوزينة اللي كنخدم فيها لتحت راه صغيرة بزاف وما عنديش الحرية ديال سميتو، ما عنديش الحرية كيفاش نتحرك فيها وداك الشيء. فان شاء الله هنا المهم ما نقول لكم لا هذا الشهر لا الشهر الاخر، المهم وقت ما يعني تيسرت الامور غنقاد الكوزينة اللي كنت كنصور فيها في الاول، راه سميتو اللي كنت كنصور فيها في الاول كبيرة كانت تسعة وزوينه مربعه وكذا، وماشي على الباب. يعني الكوزينة اللي انا فيها لتحت كاينه على الباب وصغيره بزاف مزاحمه، ما كنقدرش ناخذ فيها راحتي. ملي نقد ان شاء الله الكوزينة هذه الفوق اصلا، والله كنت فكرت غنمشي نكري، والله ما نكذب عليكم اخوتي، يعني 16 مع وليداتي مع الزوج ديالي وكذا، قلنا نمشيو نكريو الدار صغيرة وهذا، نمشيو نكريو شي دار تكون مملحه هكايا، وداري نكريها يعني بحال الطلبة، حيت حنا قرابين من الجامعة من الكلية، نمشيو نكريوها للطلبة هكايا بيوتا. الدار ديالي كتصلح غير بيوتا هكايا سميتو، ونمشيو حنا نكريو دار واسعة زوينة هكايا ناخذ فيها راحتنا. ولكن لحد الساعة والله الا مازال كنقنع فيهم، والله العظيم الا مازال كنقنع فيهم، ومازال يعني انا مصرة بزاف، مصرة على اننا نمشيو نكريو في شي بلاصة هكايا نقية وكذا، ونخليو انا نكريو للطلبة ولا نكريو يعني بحال الخدامة وداك الشيء يا سميتو. ولكن لحد الساعة مازال ما هداهم الله، مازال ما بغاوش، خليهم توكان غادي نبقى معاهم حتى ان شاء الله الا بغاو نمشيو نكريو ان شاء الله شي دويره تكون زوينة وهذا. والمهم الحياة تستمر كما كيقولوا. ايوا وهذا ما كان. المهم كما قلت لكم ان شاء الله الا يسر الله الامور، عندي شوية الفلوس غنقاد الكوزينة ديالي، غنقاد المسائل ديالي، باقي عندي شي هوينه غادي نقادها. وهاني معاكم خوتي خواتاتي، فما ما يعني ما تقولوش انني راه خليت القناة ولا شي حاجة، لا ما خليتهاش، حاشا لله ما غاديش نخليها. وان شاء الله نتمنى تكون هي المصدر ديال يعني تعاونني شوية في سميتو. الله نتمنى القناة تعاونني، وعندي بزاف ديال الافكار في راسي ان شاء الله غادي ان شاء الله كلهم نتشاركهم معاكم. وصافي خوتي خواتاتي هذا ما كان، نتمنى ما نكونش صدعت لكم راسكم. وكما قلت لكم خوتي خواتاتي نتمنى دائما تعاونوني بال partage، بارطاجيو لي القناة، بارطاجيو لي الفيديوهات ديالي. والله طلبت من واحد السيدة الا كان ممكن تعاونني بال super chat، ولكن. المهم حتى حد ما، والله انا الحمد لله، يعني ماشي كما قلت لي، كما سميتو بغا يقول لك الانسان لا كتسعى وكذا، ولكن لا، كل واحد كيضرب على راسو. ما نكذبش عليكم، بالنسبة سميتو كل واحد كيضرب على راسو. طلبت من واحد السيدة تعاوني بال super chat فما كتبش. المهم غادي نمشي مع هاد القلقه البنات، باقي ما كملت، يعني سميتو باش نتخلص مازال، خاصكم تعاونوني باش سميتو. المهم ان شاء الله قريب، قريب ان شاء الله. صافي، هذا الشيء اللي غنتشارك معكم دابا. المهم خوتي، كما قلت لكم، راه ان شاء الله غنبقى نحط هكايا غير فيديوهات بحال هكايا حتى تيسر الامور، وغادي نصور معكم الفيديوهات ديالي العاديه. والا فان شاء الله غادي، الا بغيتوا الفلوغات، غادي نبقى نصور معكم الفلوغات. راه قلت لكم في الاول ديال الفيديو، ان شاء الله وروني الفيديوهات، النوع ديال الفيديوهات اللي بغيتو باش نبقى نتشاركها معكم. صافي، هذا الشيء اللي عطا الله خوتي خواتاتي. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوش دائما خوتي خواتاتي تدعموني ب like واشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب، والدعوات ديالكم بتيسير الامور. خوتي خواتاتي، ربي ما تنسونيش بالدعاء. انا طلبتكم تاني طلب تاني، ما تنسوش خوتي خواتاتي تعاونوني بالدعاء ديالكم. الحمد لله والشكر لله، الله ييسر الامور للجميع. وهذا ما كان خوتي خواتاتي، هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.